لا تسأل الناس عن مالي وكثرته، وسائل الناس عن حزمي وعن خلقي. القوم أعلم أني من سراتهم، إذا تطيش يد الرعديدة الفارق. قد أركب الهول مسدولا عساكره، وأكتم السر فيه ضربة العنق. أعطي السنان غداة الروع حصته، وعامل الرمح أرويه من العلق. عف المطالب عما لست نائله، وإن ظلمت شديد الحقد والحناق. وقد أجود وما مالي بذي فنع، وقد أكر وراء المحجر البارق. وأهجر الفعل ذا حوب ومنقصة، وأترك القول يدنيني من الرهاق. قد يعسر المرء حينا وهو ذو كرم، وقد يثوب سوام العاجز الحميق. سيكثر المال يوما بعد قلته، ويكتسي العود بعد اليبس بالورق.